السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ سبق لي عملت لكم واحد الفيديو على شنو نقول لك، واحد الفاكهة كداوي المعدة بالمزوي، المصران اللي عندك في كرشك، شي حاجة الا كان عندك شي حاجة فيها الخوط في كرشك، عندك خوط في كرشك فيها الميكروب، فيها التوكل، فيها بومزوي. وشوف هادشي كان هادشي كنهضر عليه، راه كندوي من قلبي قسما بالله. شنو هاد الفاكهة هادي؟ الجمر. هاد الجمر هذا الاخوان قسما بالله، وكون كان اللي يعرف الانسان الفوائد ديالو كون راه كيمشي يقلب عليه في الغابة. هاكو فين ساكن الاخوان؟ اللي فيه شي حاجة في المعده، جرثومة في المعده، المصران، انا كنصحو ياكل الجمر، ياكل الجمر. راه تبارك الله، راه شنقول لك، راه واحد تبارك الله فيه واحد راه اصلا ملي كتاكلو كتحس بالكرش ديالك بحال اللي كيجيك واحد الجوع، واحد الجوع اللي بحال واكل اللي واكل يجيك الجوع، فهمتي؟ ما شاء الله. ما تخافش منه، كل مع راسك. هي عندك شي ميكروب يحيد ولا عندك يا اخوان كنقول لكم ما تخافوش من الجمر، كلوا الجمر. انا كنصحكم كلوا الجمر وكنعاودها، كلوا الجمر اللي عنده المعدة، بومزوي، جرثومة المعدة، الجمر عليك بالجمر. حتى المذاق ديالو يا سلام قسما بالله. بنين حلو، فيه الإفادة للمعدة، فيه الدواء، فيه كل شيء. بروتينات ما تهضرش معاهم، بروتينات تهضرش على البروتين، حاجة اللي عادية في الجمر البروتين. يجي بنادم يقول لي قاطعك شي بلاد الاعشاب، شي بلاد، كان شي واحد يهري لك مصرناك ولا يقطع لك مصرناك. سير شري الجمر، كل الجمر مع راسك، ولا سير قطعو من سن البادية، قلب في الجبل البادية الخلا نعمه. هاي هذا اقسم بالله لدواء. جربت داكل هذا الجمر ورجع ليا، اقسم بالله الا الدواء اللي كيحرقوا كرشو، اللي عندهم سرطان، جرثومة المعدة، اللي عندك كرشك، كل جمارة او لا جوج جمارات في كل سيمانة، واجي نرجع ليه في الاخر الشهر. اجي رجع ليا ورجع ليا بصدق، صارحني. اللي في كرشك باي. شركة الاخوان، كانت هذه هي النصيحة ديالي اليوم، وكان هذا هو. هو الفيديو اللي غنعطيكم فيه واحد النصيحة مزيانه. كل الجمار، كل الجمار، كل الجمار.